السلام عليكم يا شباب. بالنسبة للشباب اللي بتطلع على صفحتي على التيك توك وبتقول لي انه طلعت اتحدى العالم، يا شباب انا ماني طالع على صفحتي لاتحدى العالم. كل واحد يشتري معلميته وكل واحد يربي اللي هو بده اياه. انا بحكي على فرخي، على فرخ انا منتجه عندي، وبحكي عن الطير البلدي الدمشقي اللي هو موطنه سوريا حلب الشام. انا ماني طالع لاتحدى حدا، انا بس احكي على صفحتي، انا بحكي عن طيورتي، فرخي، انتاجي انا. وانا ماني عم بعرض حمام للبيع، انا ما عندي حمام للبيع من فراخي، ما عندي حمام للبيع ولا باي الاسعار، لانه اللي عم بيصير اليوم شيء مثل الكذب والخيال. فانا بحكي على صفحتي، بحكي انا والشباب الاوادم اللي بتطلع بتحكينا، هذه كل القصة. طيري فرخي، بنحكي نحن عن مواصفات كل طير، هو شكلي، هو بايملي، هو هرجاني، بنحكي نحن معلميتنا، وهذه كل القصة. والله يبارك برزق الجميع. بنرجع بنعيد، نحن ما عم نتحدى حدا، بس نحكي عن الطير.